بقت عندي بس 4 وردات، لازم ابيعهم وبعد اروح للغابة، لازم اجمع بعد ورد حتى ابيع ويصير عندي فلوس كل شوية. خليني اروح ابيع، بلكي القى احد هنا يشتري. تعالوا اشتروا ورد ال diamond، ورد ال diamond، تعالوا اشتروا ورد كلش حلو، تعالوا. شو ماكو احد؟ ورد ال diamond، ورد يا بك هلا، يشتري. شلونك؟ هلا. بيش الورد؟ الورد، كم وردة تريد؟ اريد باقة ورد. 2 diamond. okay، انطيني. هاي 1، 2، 3، 4، هسه صارت باقة ورد. wow، هذا الورد حلو. يلا هاك هذه diamond 1، هاي 2. يلا شكرا. هلا. ايوه اخيرا. خليني اروح للغابة هسه حتى اجمع بعد ورد، ما طول خلص الورد اللي عندي. خليني اروح اجيب بعد ورد حتى هم ارجع وابيع ويصير عندي فلوس كل شوية. وين بهذه الجهة موجود ورد؟ خليني اروح اشوف. اي هذا ورد اصفر، خلي اخذه. هذا حلو هذا الورد، خلي اخذه. الله شو حلو. خلي اخذ بعد هذا الورد. شنو بعد هم ورد موجود؟ wow، ايش قد ورد موجود حلو. هذا احمر وبنفسجي، wow ايش قد حلو. هسه كلهم اخذهم. الله هذا الورد الاحمر، wow ايش قد حلو. شنو ورد حلو هذا. الله، منو؟ هاي منو؟ ايش من هذا؟ وحش! لا لا، تعال. لا، وحش، وحش هذا، وحش. تعال، وحش. وحش. لا خلينا نهزم. لا راح يقتلني. لا، لا، لا. وين اروح؟ راح اوقع منه. وين اروح؟ ارجع. لا عوفني، عوفني، عوفني. تعالي، تعالي، انا مو وحش، تعالي. لا عوفني. تعالي، مو ما أريد. وحش أنا، ما أريد، تعالي. عوفني. لا لازم انهزم. لا لا تجي وراي. لا. تعالي، لا. مو وحش أنا، تعالي. لا، لا عوفني. اوف يا ربي، ومن اطلع هسه انا دخت. وين راح القى بيتي؟ ما اعرف بيتي وين صار، من يا جهه. اوف خاف يجيني هذا الوحش. اوف اوف ما ادري اخذ ورد لو بعدين. لا لا ما راح اخذ ورد، لا خاف هذا يجي. لا خل اختل، خلي اختبئ، ما اريد يشوفني. ما اعرف وين راح. اوف تعبت وضيعت قريتي، ما اعرف وين صارت. اوف هو راح القاها. شو اسوي؟ خل اشوف بلكي اكو احد يساعدني يدلني على مكاني. اوف ضعت، خاف هذا الوحش هم يجيني مرة اللخ. اشوف بلكي احد يساعدني من الوحش. ايوه اخيرا لقيت لي بيت. اشوف، اقدر ادخل لاي منه. واو هذا شنو هالبيت؟ ايش قد حلو، ايش قد حلو. الله، وهذا الزجاج مالته كله الوان. ادق عليهم باب، شوف احد موجود. افتح الباب، افتح الباب. ماكو احد. شوف نجم. ماكو احد. اوف لا شو اسوي؟ اوف يمكن هذا البيت ما بي احد. خل افتح الباب. افتح الباب. واو شو هذا البيت الحلو. شلون بيت. واو شو حلو هذا البيت. شنو؟ انسدت الباب. لا لا انسدها. افتحي، افتحي. لا سدت الباب. لا اريد اطلع. لا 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 ليش انسدت الباب؟ كيك. الله كيك. wow خلي اكل كيك. wow ايش قد طيب. الله شلون طيب هذا الكيك. ساعديني، ساعديني. هاي منو؟ هاي منو؟ من انت؟ انا راح اطلع بس لا تخافين من عندي. من انت؟ لا وحش. لا لا تخافي، لا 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 تخافي. لا، تعالي، عفني، تعالي. عفني. لا تخافي، لا، لا، تعالي. لا، لا، أريد تعالي، لا أطلع. تخافين. لا، أريد أنا مو أطلع، افتح وحش. الباب. لا. أنا مو وحش. لا، أنت وحش. لا، وخر. تعال. وخر من عندي. ساعديني. وخر. لا، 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 وخر من عندي. تعال، لا. ساعديني، لا تخافين، لا تخافين من ما أريد عندي. تاكلني، ما أريد، ما أريد لا، ما راح تاكلني. آكلك، تعالي. ما أريد، لا تجي، ما أريد. ساعديني، تعالي ساعديني، ما راح آكلك. شنو أساعدك؟ ساعديني من الساحرة الشريرة، هاي الساحرة الشريرة هيك حولتني وخلتني أصير وحش، أرجوك ساعديني، أنا ما أقدر أساعد نفسي، بس أنت تقدرين تساعديني. أنت كذاب، تكذب علي حتى لا. أطلع وتاكلني. لا، ما راح آكلك، لا تخافين، بس اطلعي، لا. ما راح آكلك. ما أصدق. زين شلون ما جاي اصدقك انا، ما جاي تعاي بس اصدقك. اطلعي، ما راح اكلك، تعاي. شلون هذا؟ خاف ياكلني. لا، شو اسوي يا ربي؟ شو اسوي؟ ما اعرف شو اسوي. ابقى انا خاتله. زين شلون؟ اموت من الجوع هنا. اوف، شو اسوي؟ اطلع؟ يلا خلي اطلع. ارجوك ارجوك ساعديني، تعاي ارجوك، ما راح اكلك، تعالي. واذا اكلتني؟ ما راح اكلك، تعالي. وليش سدت الباب؟ انا بيتي كله مسحور، هي الباب تنسد من بحدها. ارجوك ارجوك ساعديني، هاي الساحرة الشريرة هي هيك سوت لعنة بالبيت، ارجوك ساعديني. انا راح اساعدك. okay. بس بشرط. ما يخالف، شنو؟ تنطيني سيف. okay راح انطيك سيف. حتى خاف تكذب علي اني اقتلك. okay راح انطيك سيف. يلا انطيني. هاش هذا السيف، خذيه. ابقى بعيد عني، تبغاك تتقرب علي. لا ما راح اتقرب، بس يلا. ارجوك تعالي افتهميني وساعديني، بس انت تقدرين تساعديني. يلا ما يخاف، احكي شلون اساعدك؟ ساعديني، هاي هي الساحرة حولتني وخلتني اصير بهذا الشكل، بس اني ترى مو وحش اني، بس هي هيك حولتني. زين هسه شنو اسوي؟ شنو تريد من عندي؟ okay خطة كلش سهلة، تروحين ببيت الساحرة، أي؟ اكو مشروب سحري، أي؟ تجيبي لي اياه اشربه وارجع لطبيعتي. يعني اروح للساحرة؟ اي لازم تروحين للساحرة، بيت الساحرة موجود وانا ادليك البيت الساحرة، بس دير بالك من شغلة، انه الساحرة اذا شافتك انت هم تحولك. تحولني؟ لازم تطبين البيت الساحرة وتجيبين علاج بدون ما تشوفك. ويعني انت راح تتحول؟ انا اكيد راح اتحول وراح ارجع لطبيعتي، راح ارجع انا انسان مثلك. يلا okay ما يخاف، راح اساعدك ما يخالف. يلا okay خلينا نروح البيت الساحرة حتى تطلعين العلاج. يلا امشي انت قدام دلين عليه. تعاي تعاي، هذا بيت الساحرة، تعاي لا هذا؟ تخافين، بس انا ما راح اقدر اطب. ليش؟ okay؟ ليش ما تقدر؟ انا ما اقدر، يعني اكو تعويذة اذا اطب راح احترق، ما اقدر اني. لا يعني ادخل وحدي. هو لازم انت تطبين بوحدك، بس دير بالك تمشين على كيفك ولا تخليها تشوفك، okay؟ اخاف، اخاف تحولني واصير مثلك. اصير وحش. لازم تساعديني، ما اقدر انا، لازم انت تساعديني، ما عندي احد يساعدني. يلا ما يخالف راح احاول. اكو احد؟ لازم الحق. لازم اركض على السريع. طلعت فوق. اوف. لي اقتل وش ولا تشوفني الساحرة، خاف تحولني وتسويني وحش، لازم انتبه. شنو هنا؟ اي هذه غرفة، هذه غرفة سرية، خل افتحها. بسم الله. شنو هنا؟ وحوش. اوف هذه الجرعات، اي خل اخذها. خذت الباب حتى تجي الساحرة وتشوفني. خلي اخذ هذا، خلي اخذهم كلهم، اخذهم كلهم. افتح الباب، افتح على السريع. لا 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 لا. امزين امزين، قدرت اخذ العلاج. امزين. اوف ايوه اخيرا وصلت البيت الوحش. ادق عليه الباب. يا وحش افتح الباب. دخلي دخلي دخلي. جبت لك هذا العلاج. ها قدرتي تحصلي؟ wow حصلت العلاج، راح ارجع لطبيعتي. هذه العلاجات كلها جبتها، بعد ما اعرف انت ايش راح تشرب وتطيب وترجع لطبيعتك. خلي اشرب العلاج على السريع حتى ارجع لطبيعتي. هاي شنو؟ تحولت؟ صدق؟ رجعت لطبيعتي؟ اي. wow رجعت. wow يا ربي شكرا رجعت لطبيعتي. wow خلصت واخيرا، خلصت من التعويذه. wow شكرا شكرا خليتيني ارجع لطبيعتي. هسه شو تريدين وطلبي واني انفذ لك، شو تريدين؟ اني اريد ورد. لما كنت اجمع من الغابه ورد انت اجيت وبعد ما قدرت اجمع، فيا ريت لو تعطيني ورد حتى اقدر هسه ارجع ابيعه. ها تريدين ورد؟ اي اريد ورد. okay لعد عندي فكرة كلش حلوة. اي شنو ايش راح تسوي؟ راح اخذك المكان. إيه؟ المزرعة مال ورد، بيها ورد كل انواع الورد، ورد كلش حلو. ايش قد حلو. اي يلا خذني. يلا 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 امشي. يلا خذني يلا. امشي تعالي يلا امشي خلينا نروح. ما وصلنا للمكان مال الورد؟ لا لا وصلنا، تعاي تعاي ما بقى شيء، تعاي. يلا امشي. هسه راح نصعد بالقطار هو يودينا لمزرعة الورد، يلا تعاي. يا حلو يلا امشي. الله شو قطار حلو. wow شو مدينة حلوة. الله. تصير كلها الك. كلها الي؟ اي كلها الك هاي المزرعة. الله شو حلو، يعني كل هذا الورد اخذه انا الي وابيعه؟ اي تقدرين تاخذيه وخلاص راح يصير الك هذا. شكرا شكرا. واخيرا كل هذا الورد راح يصير الي. الله، وابيعه ويصير عندي فلوس كل شوية. يلا خلي اخذ هذا الورد، خلي اخذه. wow شقد ورد. هذا ابيض وهذا الاحمر.